منشان تبدأ على اليوتيوب بدك تصنع محتوى، في عندك طريقين أو خيارين، شيء اللي هو الترند اللي كل الناس بتعمله، وفي عندك شيء كرياتيفيتيت. بدك تشوف أنت شو قيمك، أنت شو بتحب تعمل، أو أنت شو فيك تعمل محتوى خاص فيك أنت بتحب تقدمه، أو تبعد عن كل شيء، أو حتى تاخد من هون ومن هون شيء من الترند وتدمجهم مع بعض وتقدم هذا الشيء بطريقتك الخاصة، وهون بيضل عليك أنت الستايل أو نوع التصوير. هيك حاول يكون عندك شيء خاص فيك أنت تقدر تبدع فيه، أنت تعمل فيه شغلات خاصة فيك وتقدم شيء جديد على مستوى ساحة اليوتيوب الموجودة حاليا. شو بتحب تقدم أنت؟ شو المحتوى اللي بتحب تقدمه أنت؟ كل شيء بيجي بالتجارب والممارسة. أنا حتى ضليت فترة يعني أول كم فيديو هيك أتعلم الأشياء. كتير مهم تعرف أنت شو قيمك، شو الأشياء اللي بتشتغل فيها، اللي بتحب تشتغل فيها تركز فيها، لأنه الشيء اللي أنت بتحب تعمله وحبيت تعمله في يوم من الأيام تبدع فيه. وأنت فيك تجرب أكتر من شغلة لتوصل للشيء اللي أنت بدك إياه أو اللي أنت بتحبه. الأرباح هي أنت، ولما تتفعل قناتك بتصير أنت من شركاء اليوتيوب، بتصير كذا مصدر للربح في اليوتيوب، من الإعلانات، من الساعات. اليوتيوب كمان بيعطيك، بس ولكن أنت محتواك أنت اللي خاص فيك. الناس لما بتكتب اسمك الناس بتصير تعرفك أنت. هون فيك أنت على اسمك تبيع شغلات، تشتري شغلات، الناس تقدم عن طريقك محتوى، تعمل إعلانات للناس وتاخذ من بالمقابل. صورة العرض من أهم الأشياء اللي لازم تركز فيها. معلش لازم تتعلم شوي شوي بالتجربة، بس ولكن شوف أنت الناس كيف القنوات شلون بتركب الصورة، على أنه أساس أنت عامل الفيديو. لازم يكون قريب من الفيديو، من المحتوى اللي أنت عامله، وكمان لازم تبدع بالصورة وتخلي اللي يشوف الصورة يضغط يفوت على الفيديو. يعني خلي يكون في عندك ذكاء هيك إبداعي بهاي الشغلة. تركز على الألوان، تركز على الأشياء، تركز على الزوايات. المهم تبني هذا الشيء كلياته بلوحة صغيرة، ما تزعل المشاهد وتخلي المشاهد يفوت. أنا بستعمل كذا شيء لبين ما أعمل الصورة المصغرة، مثل محتوى الفيديو والألوان المطلوبة. هلأ الصورة المصغرة تعبر عن كامل الفيديو تقريبا، أو الناس بدون ما تقرأ العنوان بمجرد ما تشوف الصورة تفهم أنه في شيء مختلف بالصورة، وممكن يكون في شيء مختلف بالفيديو، لأن الناس بتحب الشيء الفريد من نوعه، الشيء الكواليتي بيكون في عالي، في إبداع. وتشوف بقى مين كيف بيختاروا صور العرض. في كذا يوتيوبر شوف شلون هن كيف بيختاروا صورة العرض، وانت كمان يعرف انه خلص انت فلان بيقدم محتوى معين انت بتقدمه بالفيديو، تعطي افكار خاصة فيك انت. مثل ما بقولوا stand out of the crowd، خليك هيك بيقولوا. معدات السفر، الميزانية بدك بس 3 أشياء. تخيل يعني عندك بس 3 أشياء: كاميرا، ميكروفون، لابتوب. هدول الأشياء الأساسية اللي بدك إياهم. ترايبود كتير مهم، هذا النوع كتير مفضل، كتير منيح. تقدر تصور حالك، تجيب لقطات هيك حلوة، هاي وتثبتها، هذا بتثبت من الأنواع المنيحة. وبرنامج تقدر تمنتج فيه، تعمل إيديتينج. طبعا في برنامجين، الفاينل كات والادوبي بريمير. انا شخصيا بحب اتعامل وبشتغل على الادوبي بريمير، لانه انا بالنسبه لي بحسه هيك فيك تبدع وتعمل فيه شغلات اكثر، وهو بيستخدموه كل صناع الافلام. وبدك اكيد يعني بدك كمان ادوبي فوتوشوب، مجموعه ادوبي هاي كلياتها، اللايت روم، ادوبي لايت روم، هدول كلياتهم بدك اياهم مشان تعديل الصور، مشان تقدر تعمل صوره مصغره حلوه. وبدك هارد درايف، هذا كتير مهم مشان كل شيء فيديوهات انت صورتها تحطها على هارد خارجي، مشان ما يقطش الفيديو، مشان ما يصير عندك مشاكل وانت عم تمنتج، ما يتقل اللابتوب. تحط كل شيء بهارد خارجي، هذا كتير مهم، وتحفظ كل شيء فيه. للكاميرات بدك عدسة. أهم شيء، أهم عدسة لازم تكون أنت كيوتيوبر، بالأخص كسفر، يوتيوبر سفر، بدك وايت. هاي كتير مهمة مشان أنت والأشياء اللي حواليتك كلياتها تتبين. بدك عدسة وايت. وبعدين بدك لما بصير عندك مصاري أكتر، بصير عندك ميزانية أكتر، بتجيب عدسة زوم مشان تركز على الأشياء، مثلا الأكل أو الشغلات التانية. فيك صور عن بعد تاخد لقطات كتير منيحة، ففيك تجيب عدسة زوم.
بالنسبة للمايك هذا كتير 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 مهم. بتجيب انت مثلا في انا بستعمل هذا هلا بالوقت الحالي الرود هذا لاسلكي، التسجيل بيكون وايف بيقدر يسجل على بعد 70 متر. وفيك تجيب انت الرود اللي بنحط على الكاميرا. انا بستعمل دائما هذا يعتبر كتير رخيص $200 يعني هذا يعتبر رخيص. وفي عندك الرود اللي بنحط فوق الكاميرا هذا بيكون $300 نوعا ما بيكون هذا رخيص، بيعطيك صوت حلو ولهالشي بيعتبر افضل مايك ممكن انت تشتريه. كمان خاصية كتير مهمة هي المستشعر، فيك انت تغير اعدادات الاستشعار لما بتكون برا بتصور انت بالمدينة او بالطبيعة، فيك انت تغير الاعدادات وتخلي الاستشعار هيك اكبر مكتبة بايطاليا على مثل ما انت بدك. وبس يصير عندك ميزانية بتجيب هاد اهم شيء. هاد خرافي. هاد بيعمل لك اغلب الاشياء اللي انت مو ممكن تتخيلها، وبيعطي للفيديو شيء انتاج خرافي، يعني بيعطيه سيناريو رائع للفيديو. هذا تقريبا من افضل الانواع الموجوده. تشتريه مع الباكج تقريبا €1800 €2000 مع بطاريات. بتجيب بطاريات اصليه. طبعا البطاريه بتطول بحدود ال 34 دقيقه وبيصور 50 فريم 4K دقة عالية جدا، وبيبعد عنك 8 كيلو متر وبارتفاع 500 متر. رح نعمل هلا في تجربة ونطير وبورجيكم. هذا هو الريموت كنترول، وهذا DJI Mavic 2 Pro. هذا افضل نوع من الدرونات من كافة التحديثات والحساسات. بيعتبر هذا افضل الانواع. والكاميرا من هازن بلس افضل كاميرات العالم. هو جامبل، فيك تستخدمه كمان مثل جامبل لانه حركته كتير سريعة. طبعا في عندك انواع كثيره من الدرون. فيك تشتري انت الميني، وفي ميني اير 2 هدول الجداد، وفي عندك هلا من جديد ميني اس. هدول فيك طبعا تشتريهم وبكونوا ارخص. وبس يصير عندك ميزانيه اكثر بتجيب عدسات اكثر. انا بستخدم 16 35 وايت. هاي كتير مهمة، هاي لازم انت تشتريها. هاي تعتبر افضل العدسة الحمراء. الخط الاحمر هذا بيعتبر من افضل العدسات اللي ممكن انت تشتريها. طبعا في عندك عدسة هون قدام بلورة، هاي بكون واقي للعدسة الأصلية، وبتشتري لها أنت أدابتها. هاي كتير مهمة عشان تقدر تركب كل العدسات على الكاميرا. طبعا أنا بستخدم 6. هاي افضل كاميرا ممكن تشتريها لليوتيوب وللافلام. فول فريم حديثه 2020، تعتبر افضل الكاميرات لتصوير الفيديوهات. هاي الكاميرا الاير 6 ممكن تعمل لك دقة. هلا انا عم بصور بالاير وهي اير 6 بشتري. طبعا انا اخترت يكون عندي محتوى مفضل وخاص فيني انا ويكون مختلف. لهذا الشيء بيلزمك طبعا ميكروفون للاصوات اللي بتعملها انت بالبيت، تشرح فيها الشغلات. لما تعمل موشن جرافيك وهدول الاشياء تستخدم ميكروفون. هاد فيك تشتري من رود، وفي الزوم هدول اصواتهم كتير حلوه. طبعا الكاميرا كمان لما بتطلع بدك اكثر من بطاريه، لانه ما بتطول اكثر من ساعتين 3 ماكسيموم. بتطول معك 4 ساعات البطاريه تبع الكاميرا، فلذلك تشتري اكثر من وحده. وانا بهاي الكاميرا باخذ لقطات سلو موشن. اللقطات سلو موشن اللي انا بعملها بهاي الكاميرا، لانه هاي بتعتبر من الكاميرات الاحترافيه، تعمل لك لقطات سلو موشن شيء رائع جدا. واكيد بيلزمك RGB الاضاءه تستخدمها انت للصور، واحيانا لما بتكون انت عم تصور بالليل. طبعا مثل هي تستخدم هي. في كمان الوان في الفيديو وتصوير الكاميرا كمان. بس هذا اصفر بصير ابيض وبصير اصفر. هذا لما بتكون برا بالليل تصور. هذا قوي كتير. شوفوا شنطة السفر. طبعا في عندك كذا نوع. هذا بيعتبر من افضل انواع شنطات السفر. الدرون، الكاميرا، العدسة، بتحط كل شيء، وبتحط هون اللابتوب. طبعا هاي بكون هذا الظهر محمي. وبعدها كمان بس يصير عندك ميزانية اكثر كمان بتجيب جامبل. طبعا انا ما بستخدم الجامبل كتير احيانا، لانه الجامبل حجمه كبير وما فيك دائما تصور فيه. بستخدمه بس لما بكون انا في شيء معين بدي اروح بس بدي صوره اركز عليه وارجع بستخدم الجامبل. وبس تتعلم التصوير، وانا كمان تعلمت هيك. في عندك الاباتشر، ايزو، شاتر سبيد. هدول لازم تتعلمهم. هدول كتير مهمات. بتعطيك دقة، الوان مختلفة، وبتعطيك شغلات انت
بتقدر تعملها بالمونتاج، تتحكم فيهم. هدول كتير مهمين مشان الكواليتي. وكمان يعني لازم تعرف انه احيانا او انا ما بستخدم الايزو اكثر من 800. هون هدول الشغلات كتير مهمات، لازم يكون عندك محدد مثلا دقة تصوير محددة او ايزو معين. انا مثلا ما برفع اكثر من 800 وبصور على هاي، بيعطيني كواليتي رائعة. بقدر استخدم واتحكم بالمونتاج لما بعمل اديتنج، بقدر اتحكم اكثر، اغير اكثر بالكواليتي. كيف شو منين بتجيني الافكار كيف بصور؟ احيانا بروح بصور هيك، تجيني الفكرة وأنا هنيك مثلا، أنا قاعد مثلا بروح فورا هيك بصور. وأحيانا بكتب أشياء هون بروح بقولها هنيك، وأحيانا وأنا هنيك بكتب بعض الأشياء. أحيانا طبعا مو دائما. طبعا دائما بكون في شيء جديد أنت بتحسب حساب، بتروح فيك تصور أشياء كثيرة، تلاقي أشياء أكثر، تصور أكثر مما فكرت، أحيانا أقل. تعمل انت من قبل سيرش، بتعمل انت الشغلات، بتعرف حالك وين رايح، وبعدين انت بتكتب. اذا في شغلات انت لازم تكتب عنها تحكي عنها فبتكتبها بتجهزها. انا عن نفسي مو دائما بكتبها. انا قلت لكم بستخدم العدسه 16-35 لانها هي كتير بتساعدني وايت مشان اقدر اطالع حالي وكل شيء حوالي، وبتعطيني هيك شيء مختلف يعني ببين كل شيء حوالي. قبل كنت استخدم ال 24-105 بس هي مشكله، يعني كنت اصور كان بس راسي يبين بالكاميرا وما اقدر اطالع كل شيء معالم او اشياء حوالي. فوايت بدك كتير ضروري، هي اول عدسه لازم تجيبها. واذا بدكم فيديو كامل عن الدرون حطوا لي بالتعليقات، وتواصلوا معي شو بدكم بالايميل، هو موجود الايميل بالصفحه، او اذا حدا بده نقدر نصور مع بعض يكتب لي بالايميل. طبعا كتير مهم يكون عندك انت افكارك الخاصه فيك، تقدر انت تبني براند لك، يعني شغلات خاصه فيك انت تقدر تعمل اشياء موجوده بس عندك انت، بتركز تعمل اشياء. فمع الايام بصير خلص بتكتشف انه بتعرف انت طريقك اللي لازم تقريبا تثبت فيه. طبعا لا تثبت على شيء معين لانه دائما بيكون في شيء جديد، فانت حاول تغير من الانتاج، تعمل افكار جديده، تطور من المحتوى، هذا كتير مهم. وتعرف انت شو هو الترند، ودائما تاخذ انت فكره من الترند وتصنع الشيء اللي خاص فيك انت، تقدم محتوى مختلف، تجيب شوي من هون شوي من هون مثل ما قلنا بطريقتك الخاصه. لا تنسوا تشتركوا بالقناه، تعملوا لنا لايك، تحطوا لنا بالكومنت اي شيء بتحبوا تقولوا لي اياه، لانه كتير مهم انكم تشتركوا بالقناه مشان نقدر بهي طريقه نقدم محتوى اكثر، لانه كل ما تدعموني بالاشتراك اكثر فيني اقدم محتوى اكثر. وفيكم تفوتوا على اللينك انا بحطه بالوصف، لينكات الفيسبوك الانستغرام، فوتوا على الانستغرام دعمونا بالانستغرام. واذا بدكم اي شيء ثاني حطوا لنا بالتعليقات، حجاوب على كل الاسئله وراح احاول قدر الامكان افيدكم. واذا بدكم شغلات ثانيه مثل الفوتوشوب، مونتاج الادوبي بريمير، هدول حطوا لي اياهم بالتعليقات، انا فيني فورا اعمل لكم حلقات صغيره عن هذا الشيء، لانه انا في كثير ناس عم تسالني عن اشياء بالفعل انا كمان حابب اعملها، بس ولكن لما بكون في اكثر من شخص بيقول لي مثلا بدي هاي، فانا هون بطلع وبعمل لكم فيديو. كمان ممكن احكي لكم بالفيديو كيف انا بلشت اسافر وكيف انا عم بسافر وفيك انت تسافر.